واش الدراري، المهم بغيت نقول لكم بان l'application اللي صوبت انا والدري عشيري زكريا راه حنا في ال Play Store. ها هي l'application، غتلقاو lien في ال description، غتمشيو غتيليشارجيو l'application وغتستافدوا منها الدراري. فيها programme ديال la masse، la sèche، كاع نتوما تدخلوا تشوفوا شي بلانش فيها. donc دابا خليكم، ما نطولش عليكم، خليكم على ال vlog، تهلاو، شوفوا ال vlog. دابا وقت المدرسه، انا بدا لي مسي زعما قهروني واحد ال prof تا هو، الله يسمح ليه، انا نقول ليه الله يسمح ليه، الصباح تعدى عليا ما خلانيش ندخل، ولكن هاني الحمد لله. المهم دابا ال repas اللي غنضرب مع الربعه، حيت كما عارفين الدراري قاري من 2 ل 6 والربعه la pause نقصي فيها ال repas ديالي. normalement الدراري ديما كندير شي repas اللي مسلكاني ودغيا، يعني ما كنحاولش نعقد الامور. نتوما اللعيبه خاصكم ديروها الدراري، ما تحاولش تعقد الامور، تقلب على شي حاجه اللي compliquée وخاصك تصاوب الحال. ساهله، الروز حك ديال الطون شريه من برا نديرو، ها هو repas فوق السلك فيه كاع داكشي اللي باغي، صافي دغيا تضرب في ربع ساعه وتدخل تقرا عاوتاني. داكشي اللي كنقول لكم الدراري، ما تبقاش تقلب على داكشي اللي تشوف انت في التلفازه ولا كتشوف الاشهارات وداكشي، ولا كتشوف les sites web وداكشي مزوق وداكشي، لا صاط سير قلب على repas ساهلين، واش فهمتي؟ شي حاجه اللي ما غتضرش لك جيبك الساط وغتخليك تربح الوقت. ودابا كان دابا غنضربوا هنا ونمشيو نتحركوا المدرسه. واحد اللعيبه الدراري كيبان لي غتفيدكم بزاف، حتى انايا فاتني بزاف بزاف، surtout في هاد العامين الاخر ديالي، باش تعرف راسك واش غادي كديفلوبا مزيان ولا راه كاينه شي حاجه غلط. دابا ما كاينش الوقت الدراري غادي المدرسه ان شاء الله، ورا l'entraînement نقول لكم هاد ال plan الدراري ان شاء الله وغيفيدكم بزاف. وهادشي اللي كاين، دابا غنتحرك نطفيو ال PC. او امال الدراري يقول لكم على City Club، قول لهم على City Club، قول لهم. لا City Club واعر. اين وحده؟ العين السبع. بدا العين السبع كبيره الدراري، ويونس كيمشي تريني فيها. علاش؟ قبل les matchs ولا قبل City؟ اش من City؟ بغينا نمشيو نديرو شي séance سيمانوي. مرحبا. شي شنو نديرو؟ gains اخويا، gains gains. شنو لكم triceps؟ صح كاين والو، كاين والو، يلاه بادين. تبارك الله. ها هو العشير رجاوي رجاوي وبرصاوي. برصاوي مستخاصك شويه، انا رجاوي رياض. اجي انت، ها هو سميتو كريم، الناس ديال بولو عين الشق. الناس بني ملال، الناس بني ملال، الناس بني ملال. شكون كيعرف بني ملال الدراري؟ قلنا في ال commentaire. الناس بني ملال قولوا بلاصه بني ملال، حي الزيتون، حي الزيتون. صافي اذهبوا اذهبوا الدراري. الروبا روز الدراري، هذا راه كتاكل شي هذاك تبارك الله كانت لا. donc نضربوا درو بوط نكملوا عاوتاني، باقي عندنا واحد ساعه ونص اخرى عاوتاني نقراو ونديروا العلم. بقى لا ريجيم لا والو الدراري، نجيكم من الاخر. donc زدت عليهم شيبس قبل المذاق، ريجيم راح. شحال باقي دابا؟ الدراري حاقدين على المدرسه. المهم الدراري باقا شي ساعه الله ربع، يتكي باقا ساعه الله ربع الدراري. شو الله صار؟ مالك انت، مالك؟ نتحركوا la salle. المهم ما تبقاش العذاب اخويا العزيز. وحده من جالس باش سير عندها طلع كتبت 9 10 لعب الماتش خرجوا معاهم بكري. oui انا انا l'équipe ديال ال musculation اللي خرجك، اللي خرجك. انا l'équipe الكويريه ديالنا، l'équipe ديال ال musculation ياك. مو صح، لعب معاهم انت، لعب معاهم. وريهم هادو ميسي، هادو ميسي. شي لا تقعد، لعب معاهم، لا تقعد. انا هو ال capitaine على راسي. انا l'équipe ديال ال musculation. خرجنا بكري الدراري وبغا نلعبوا بعض. غتحتاجوني ياك، غتحتاجوني، نحتاجوك ضروري. ما من لاعبين بعد، قول لهم. الدراري. سير اشرح لهم. الدراري دابا القسم ديالنا عندهم équipe ديال الكره، فمن لاعبين لاعبين مع génie civil ياك. دير l'EMC centre. المهم لا تعدى عليكم شي واحد، عندكم النمرة ديالي، عيطوا ليا راه نجي، ما نعاودش، انا غادي la salle دابا. مرحبا بكم، مرحبا. توفيق توفيق الجميع. المهم الدراري دابا الصلاة روب، خاصني نتسنى حمزة زكريا اللي خصو يصور لي ال workout ديالي، ساليت ال séance، donc خصني نتسناه. donc نمشي ناخذ قرعه الماء، البنان، والدريه كتشوف ها هي، وندخل la salle. Good news الدراري، زكريا كاين déjà في الدار، donc ما نتسناش ال séance. بالنسبة لل meetup ديال طنجه الدراري، راه normalement كاين هاد السبت، ها l'affiche هنايا شوها. Donc باقي les casquettes كنشوف واش غيكونوا واجدين ولا لا، كنعيط للسيد اللي غيصاوبهم ليا. المهم انا غنعلمكم من اليومين الدراري، حيت قال لي normalement الدراري ما غيكونوش واجدين، كاين غير التيشيرت، ولكن غنشوف الدراري ان شاء الله غنكونوا واجدين. دابا غنتسنى راس الحمار يهبط. ها هو ها هو صافي. انا Donc كيما قلت لكم الدراري ديال طنجه، السبت ان شاء الله غنحاول نجيب معايا الكاسكيت، ما كانش راه غيكونوا غير التيشيرت ولا tank top. ودابا خصنا نمشيو لل training. قال لكم الدراري زكريا واش طنجه فيها تيسيت؟ ها الا كان غتمشي دوي. الا كان غتمشي غنمشي. صافي الدراري وجدوا لي التيسيت باش يجي معانا يصور لنا ال vlog، يجي داكشي ناضي. كيخلصني في الاخر. شنو؟ خلصني. راك ياخذ شحال؟ 50% ديال les vlogs. 50% ديال الارباح، شحال نسبه الارباح؟ Zéro. ال pre-workout ضربنا الكرياتين وضربنا البنانه. وبالنسبة للكاسكيطات الدراري، غيكونوا خمسة الكاسكيطات في هذا الشكل هذا، غيكونوا خمسة الكاسكيطات لطنجه. Donc خمسة الناس اللي غياخذوا كاسكيطات الدراري، حيت ما واجدينش، هادشي اللي كاين، خمسة هما اللي disponibles في هذا الشكل كما قلت لكم. دابا غنمشيو، واش غنمشيو نديرو؟ Gains، وانا اللي خلصت عليه البنانه. راه الطرف ديال تخلص فاش الدراري. المهم تشوفوا ديما déjà شفتوا معايا العشية la salle. المهم عندنا واحد le cas الدراري، نديرو les vidéos. قول لي شنو ال plan؟ شنو ال plan؟ ال plan اخويا هو كيسالي لك prochain dopage. Dopage اخويا كيسالي لك. شوف تاخذ ماستيك. Donc الدراري حل ساهل، مثلا سالك الماستيك شنو فيه؟ Les calories بزاف. Donc اش غدير؟ غتزيد في les repas ديالك، غتزيد source ديال ال carb. ولكن سير واحد القضية، انا بصاد ما تقدر تزيد كاع les repas. فاش؟ بصاد دابا غتحاول ما تاخذش وال carb واللعيبات. ما تاخذش. المهم سالك الماستيك، donc غتزيد، تحاول تزيد repas الوقت اللي كتاخذ في collation ديال الماستيك، تزيد repas في les repas الاخرين، غتطلع ديال ال calories، يعني غتزيد ال carb وتزيد مثلا ال source ديال ال fat الاول، ولكن basé على ال carb، فهمتي؟ اللي غيطلعوك les calories صافي بحال سالات ال dopage. ولكن من الاخر شنو كاين؟ ال gains اخويا. Donc هاهي الدراري هذا ال plan، ولكن هي كيبقى كتحس بواحد النقص، ولكن كاين الصعب باش اش ال gains. ال gains اخويا. واش الدراري اليوم عندنا الظهر، المهم التركيز غيكون على العموريه ديال الظهر اكثر من العروضيه. عدد السيريات في كل exercice ما بين 4 5. طريقه الخدمة كتسبق تقل، donc طلع وانت مستريتشي ظهرك، وملي تهبط تسكويزيه مزيان تحس به، تماك تعرف بانك خدمتي exercice مزيان. Les répétitions ما بين 12 حتى ل 6 les points. L'exercice الثاني الدراري هو هذا، هادي كتخدم العروضيه و en même temps العموريه، حيت شو ال grip ديالي شوية واسع. نفس الطريقة الدراري، تهبط ستريتشي ال dorsaux ديالك وترجع تسكويزي مزيان. Les répétitions بحال ديما 12 6، وكتبدا ب 15 points في ال série الاولى. ثاني exercice الدراري وهو هذا، من احسن les exercices اللي كاينين ديال الظهر، كتخدم كل رجل بوحدها. هنا خاصك اخويا تصير lombaire، دير السمطه، الظهر كيكون plat مقاد، رجلك يكونوا شوية ركابيك متنيين باش ال pression ما تهبطش على الركبة lombaire، وملي تهبط مع l'haltère هباط معاها، يعني بحال كتمتص داك البوا ملي كتم هابط، كتمصو ب lombaire بفخادك، يعني كتهبط كتمصو بفخادك باش ال pression ما تحطش على ال lombaire، وديما تبقى خويا مرتاح من جهة lombaire. طريقه الخدمة كتهبط وتستريتشي ال dorsaux بحال les exercices الاخرين، وكتطلع كتسكويزي، كتبقى غادي وكتقل، والخدمة كتبقى مقاده. Une fois كتبان لك بان ديك الثقل اللي وصلتي ليه خربق لك الخدمة، كتنقص اخويا داك الثقل وكتبقى في خدمة مقاده. هذا هو ثالث exercice. بالنسبة les répétitions الدراري، ما يمكنش دير فيهم 15 الا كنتي غتقل باش ما تضيعش السيريات. درت je pense ما بين 12 حتى ل 6 8 les points. المهم هذه هي ال range اللي كنلعب على الدراري، هذه هي ال range اللي كتلعب على la masse ديال ال muscle، يعني باش تعمر تكبر ال muscle ما بين 12 نقطة حتى 6 نقاط، ودير في السيريات الاولين 15 غير باش تسخن اخويا ال muscle. من les exercices اللي كيعجبوني، الناس اللي متابعيني راه عارفين هذا ال plan هذا مزيان. هاد l'exercice ديما كنديرو، هاد l'exercice كيفرقع الظهر الدراري، كيفرقعوا ديال بصح. نقول لكم اللي كاين طريقه الخدمة بحال كيما كنتو خدامين les haltères، شو الركبات مثنيين، ملي كتهبط معاهم في خاطرك باش تمص هذيك ال pression اللي كتهبط معاه. هنا الدراري في الاخر تشيتيت حيت تقلت بزاف، وليت كنعاون شوية كنضرب ال bench باش كنطلع لبرا شوية، اما تقريبا الخدمة من فوق ال bench للفوق كاملة ديالي. مزيانه الدراري اللي ريكتهم راكم عارفين. شنو اخر صافي دزنا من هذاك، حيدنا درت فيه 4 السيريات. الدراري في الظهر ديما ديروا الصمته، ديما ديروا الصمته. بالنسبة لهنايا الدراري درت هاد l'exercice هذا، la machine كتعجبني فيها جوج grips، يعني فيها جوج شدات، شده عريضة وشده مضيقه. انت غدير الشدة على حسب les exercices اللي درتي قبل، ياك؟ donc غدير الشدة اللي ما درتيهاش في الخدمات الاخرين. donc الشدة اللي ما درتش انايا هي شده مضيقه. درت 3 السيريات الدراري يدين بجوج، وباش نركز على كل ظهر على كل جهة بوحدو، حيت كنكون فاش درت يدي بجوج كنكون ضروري شي جهة غلبت على جهة، باش اخويا ما نطلعش جهة كبر من جهة، كندير كل ايد بوحدها وكنرتاح مع راسي وكيبقى داكشي غادي مزيان، باش éviter من بعد كبر لك تكون عندك جهة كبر من جهة باش بغيت تصلح فيها. anyway هنا ساليت الظهر الدراري، هاد 4 les exercices اللي درت je pense مزيانين ظهري لحد الان. دابا انا كن commenter على اليوم الخميس، اليوم الاربعاء بالليل والخميس، حيت دابا الوحدة لاروب. ظهري ضارني ديال بصح، courbatures الدراري ديال بصح اقسم بالله. donc هاد ال programme اللي درتو غيفرق على الظهر عشيري الا كملتي فيه، ماشي ديرو مرة واحدة. بالنسبة لل biceps الدراري كندير les exercices basiques، حيت انا عندي مشكلة في ال biceps، ولكن الحمد لله كت improve الحمد لله، naturel، ما كندير لا dopage لا والو. donc ال progrès ضروري تكون عندك شي muscle اللي فيه مشكلة، ياك؟ انا عندي هو ال biceps، ولكن ال progrès ثقيل مقارنة مع les muscles الاخرين. ولكن كانت كومبلين، هذا هو style de vie، خاصك challenger راسك، ضروري غتكون شي muscle كيتحداك، غتحداه حتى نتايا. وانا ال biceps كيتحداني وغنتحداه، مالو غيغلبني؟ لا. هنا الدراري 4 السيريات، les poids ما بين 20 حتى ل 12 points، لا حتى ل 10 points، ما كنهبطش عليهم حيت muscle صغير. donc هادشي اللي كاين. ثاني exercice الدراري درت، حيت علاش biceps كدير غير جوج خدمات ملي كنضرب مع الظهر، حيت في ال biceps مع الظهر كتخدم مزيان في les exercices ديال الظهر. donc غير deux exercices، l'exercice الاول درت فيه 4 السيريات، l'exercice الثاني 3 السيريات وما تقلتش فيه، les haltères خفاف و les répétitions squeeze مزيان، يعني طريقه الخدمة tranquille. وساليت الدراري وخليكم مع الباقي ديال ال vlog. المهم قال لكم زاك الدراري حلو واحد سناك جديد حدا la salle، راه دابا غنمشيو عندهم ترى ما كاين، عندهم روز ودجاج، عندهم روز ودجاج ناكل عندهم، غنوريهم الفيديو باش يعطوني شي لعيبة. ندير لهم بيم زعما. يلاه نمشيو بحال هكا. دابا دخل الدراري الدار، éditer ال vlog اللي غنلوح في الصباح وبي الصباح. الحيوان باقي خدام على l'application، واخا خدام على l'application وقت شهرين قبل طنجة، قبل طنجة غتلاعب. يلا bye. المعلم سهيل كيصور في العصابة. قول لهم ما سلم على الدراري حشومه. السلام عليكم خوت، بالي فيكم سهيل ولا والو؟ انت بالي فيا ولا تشالي فيهم؟ هو كيغمق عليكم، كيقول لكم غنحيد لكم الكرش، ولكن هو صاحبته كرشه قد هكا. كنبغيو نشكروا الدراري حمزة ديما مهلاي فينا، واخا كنعطيه فلوس donc مهلاي فينا. وغير لكم promotion، جيو ديروا كود سهيل 10 غينقص لكم 10%. OK خويا تهلا. مشينا جبنا هنايا كاين الدجاج وشوية الكفتة، بقينا الدار الله يخليهم لينا طيبين لينا سباغيتي بالكفته، غنزيدو شي على شي غنضربوه. donc حاجة وحده باش زوينة مدرسه الدراري انك كتقاد لك ال programme ديال الماكلة، surtout les repas ديالك، كتولي تضرب مثلا الماكلة في الوقت، les repas تكونوا كاملين. بحال دابا البارح الحد ما كنتش قاري وضربت غير 4 les repas deux snacks، اليوم ما كنتش قاري غنضرب ان شاء الله 5 les repas deux snacks، نقدر نزيد حتى السادس. واش فهمتي؟ هذه هي زوينة كتكون مدرسه، كتكون وقتك منظم، كتفيق في الوقت، les repas ديالك في الوقت، كلشي مقاد. ودابا قصة الدراري نقول لكم اللعيبة اللي قلت لكم في الاول ديال ال vlog، انا نقول لكم كيفاش تعرفوا واش راك فهمتي، راه زعما كدير développement ديالك مزيان ولا راه شي حاجة ناقصه. انا نقول لكم l'astuce الدراري تقدروا تطبقوا عليكم وتشوفوا راسكم واش غادي مزيان ولا كاين شي خلل. OK دابا قصة ال plan اللي كنت باغي نقول لكم ديال كيفاش تعرف راسك واش كت improver مزيان ولا كاين شي خلل. دابا الدراري يلاه ساليت المونتاج ديال ال vlog باش نقدر نرتاح ندوي معكم مرتاح. donc نبداو. كاين les muscles كبار و les muscles صغار. les muscles صغار مثلا بحال ال biceps، triceps، les mollets، هادوك normalement غالبا الا درتي لهم entraînement مزيانه، ماشي entraînement اللي dur يعني تهرسهم كاملين à 100%، عندك 48 ساعه، يعني يومين كيبراو، كيديروا récupération وتقدر ترينيهم عاوتاني. وغالبا الا درتي له مثلا drop set، super set وهرستيهم ديال بصح 3 ايام حتى 4 ايام، هذه كتكون cas exceptionnel ماشي ديما. donc muscle صغير 48 ساعه، muscle كبير نفس le cas عنده من 3 ايام حتى 4 ايام، غالبا 3 ايام، cas exceptionnel 4 ايام، 5 ايام. الفخاد كيقدروا ياخذوا اكثر، الا كنتي من داك النوع اللي كيفرقع الفخاد ديال بصح عندك اخويا من 4 ايام حتى السيمانة كاع. ولكن حنا كندويو على le cas exceptionnel، ولكن في les entraînements normalement اللي كنديرو ديما العاديين، هادوك muscle كبير كما قلت لك 3 ايام، muscle صغير يومين. انت الا شتي راسك مثلا ترينيتي entraînement عاديه، ضربتي muscle entraînement كدير ديما، ولكن ضربت 3 ايام و muscle باقي ضارك، هنا غتعرف soit ماكلتك ما مقاداش، soit نعاسك ما مقادش. سير قلب وحده في هاد الجوج. الا كنتي اخويا كتريني وكدير récupération ديالك مثلا كما قلت لك muscle كبير 3 ايام، muscle صغير يومين، عرف راسك غادي مزيان وما كاين حتى شي مشكل. الا كان شي مشكل انك ما كديفلوبش لعبه، شوف راجع l'entraînement ديالك كيف دايرة، ولا génétique اخويا عادي. في حاله كما قلت لك كتعطل récupération ديالك ديال ال muscle، هادشي ماشي débutant، كيدوي شي واحد ديما كيتريني débutant راه عادي غيجيب ال courbatures سيمانه، السيمانة الثانية غيتعطلوا لك. normalement في le cas ديال واحد كيتريني ديما عندك 3 ايام muscle كبير خاص يكون muscle barré، يومين muscle صغير خاصو يكون barré. ما كانش بحال هكا غتشيكي الماكلة ديالك، les repas ديالك، ولا غتشيكي النعاس ديالك. تفهمنا الدراري؟ هاد القضية هي اللي مشيت بها انا في العامين الاخرى وسلكاتني في السلك. هذا ما كاين الدراري. بيستولي مانجا صوب فيديو خصني نشوفو معاه، شوفو بيستولي براه وسنعودوا بعد قليل. donc غير باش نختم هاد الدراري، هاد السبت ان شاء الله راه شفتو l'affiche، طنجه مع 7 ساحة الامام. كاسكيطات كما قلت لكم الدراري غيكونوا 5 في هاد ال style هذا بيض وكحل، هما les disponibles. غنشوف واش غندير شي المهم شنو اخر. وراها الدراري غتجي اكادير ان شاء الله، ال meetup اللي وراء طنجه غيجيو يكونوا ديال اكادير. هذا ما كاين الدراري. و les t-shirts و les tank tops كلشي غيكون prix 100 درهم في طنجه. هذا ما كاين. شنو اخر هادشي اللي كاين الدراري. كنتمنى يكون عجبكم vlog، ما تنساوش تابوناو وديروا j'aime، ديروا j'aime الدراري. نشوفكم ان شاء الله vlog جاي مع entraînement اخرى مع gains اخرين عاوتاني ان شاء الله.